حبيبي حسين، أنا من أولئك الذين ينتظرون ميلادك منذ عام، وكل لي يقين بأن ميلادك هو ميلاد الحياة، ميلاد للأمل وللأمنيات المحققة وللدعوات المستجابة، بأن المريض سيشفى والغائب سيعود والمحروم سيرزق والمحتاج سيغنى، فما ضاقت إلا لتفرج، وعند الله المتسرة صبراً صبراً. فإني أسألك يا الله، اللهم إني أسألك يا رب الحسين بحق الحسين، اشف صدر الحسين بظهور الحجة. كل عام وأنتم بخير.